الليل كان ساجد على الغابة، والبرد يدخل بالعظم، يوم فتحت كاتيا عيونها وحاولت تفهم شنو اللي صار قبل كم دقيقة. آخر شيء تتذكره هو صوت زوجها، وهو يضحك ضحكة باردة، ويقول: مشكورة إن سجلتي بتقلي على البحر باسمي. وبعدين دفعة قوية وظلام. الحين وهي مرمية في حفرة ضيقة قرب الأشجار، كانت تحاول ترفع رأسها، بس الألم كان يعور كل جزء من جسمها. مو بس ألم الجروح، الألم اللي داخل القلب كان أكبر. شلو قدر يسوي فيني جذي؟ هو السؤال كان يدور برأسها مثل موج ما يوقف. قبل كم شهر بس كانت كاتيا تحلم بحياة جديدة. بيت على البحر ورثته من أبوها، ذكريات الطفولة، راحة الموج، وصوت أمها لما كانت تقول لها: البيت مو جدار، البيت روح. كانت تظن إن زوجها يفهمها الكلام، وإنه يحبها مثل ما هي تحبه. لكن الحقيقة كان يمثل زين، لدرجة إنها وثقت فيه وسجلت البيت باسمه. وفجأة وش اللي حصل؟ تغير، صار بارد، صوته صار مليان غضب، نظراته كلها شك. لين جاء ذاك اليوم اللي أخذها للغابة بحجة يمشون شوا. ما توقعت إن المشوار بيكون آخر لحظاتها مع عاده كزوج وزوجة. الهوى كان يصفر بين الأشجار، وكاتيا تسمع خطاه تبعد. لين اختفى صوته تماما. حست نفسها وحيدة بين الظلام والخوف. حاولت تقف، انزلقت أكثر من مرة، لكن قوة داخلية يمكن من ذكريات أبوها رفعتها من الأرض. ما راح أموت. مو عشين واحد خاني. بهالكلمات جمعت شجاعتها وبدأت تزحف. لين وصلت لطرف الحفرة وطلعت منها بصعوبة. الطريق كان بعيد والغبة طويلة، بس خطوتها الأولى كانت بداية رجوعها للحياة. بعدما مشت لمسافة طويلة، رجولها تجرها وتطيح كل شوى، وصلت للطريق العام. بعين النصف مغلقة شافت نور سيارة جي. حاولت تلوح، لكن جسمها ما ساعدها، وطيحت قبل توصل. السيارة وقفت، ونزل راعيها، رجل كويتي كبير بالسن، ملامحه طيبة، وعينه ارتبكت يوم شافها ملطخة بالتراب والدم. يا بنتي، قومي، شصائر فيك. ما ردت، كان صوتها محبوس داخل صدرها. حملها بسيارته بسرعة ووداها المستشفى، وقعد عند باب غرفتها يومين، كأنه يعرفها من زمان. يوم صحت سألها: من اللي سوى فيك جذي؟ نزلت دمعتها، وحكت له القصة كلها. ما قاطعها ولا مرة، بس كان يطالع الأرض وهو يقول: اللي يسوي هالشي بزوجته، هذا ما فيه خير. وقف معها، ساعدها يقدم شكوى، وجاب لها محامي يعرفه. القضية خذت وقت، لكن الأدلة كانت واضحة: خيانة، استغلال، محاولة أذى. القانون وقف معها، والبيت رجع لها. مو لأنه ورث، لكن لأنه حق ما ينشال. بعد أسابيع راحت كاتيا للبيت اللي على البحر. دخلت وشمت نفس ريحة البحر اللي كانت تحبها. فتحت الشبابيك، ودخل الهوى كأنه يقول لها: رجتي. وهذا مكنج. طلعت للسطح، شافت الغروب يصب لونه على المي. وقفت بابتسامة خفيفة، وقالت لنفسها: إذا الألم خلاني أبي، القوة اللي طلعت منه بتخليني أعيش. الحياة ما انتهت يوم انكسر قلبها، بل بدأت يوم قررت توقف مرة ثانية.